يا معود، ذاك الاسبوع كنت انت يمه، ذاك الاسبوع عرفته. ولك يمه جائز السبب من القنينه، لا تخسر صديقك وليدي. يوم انا ترباتك يوم ولازم اخذ حقي. حقي منو؟ مستوى كان اسمه جاسم. لا هذا اخوه صغير يبقى بالمحل مرات. يا معود مو راح ندق فدوى، اروح لك يلا. دير بالك وليدي تضيع حقك، صديقك اذا ما مشى عدل وياك وخانك لازم تقاطعه، لازم وليدي. ادعي هناك يوم انا ابنك ما ضاع حق ورا طلاب، وهسه دقيقة ما ابقى، لازم اروح له. لا تروح هسه يمه، ابقى تغدى هسه، باكر روح عليه. اي والله ما دام اجلتوها الباكر خل اشوي لكم شوية معاليق، وكل ما تريد تطفى النار احنا نقببها بكرسي وبقنفه وبحاجة منا ومنا.